السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غادي نكملوا لا فورماسيون ديالنا في سي سي ان ان سيكوريتي. غادي ندوزو للفيديو رقم 3. في هذا الفيديو غادي نهضروا على كيفاش غادي نزيدو اون ماشين ويندوز 10 في ليمولاتور او في او، وكيفاش غادي نديرو نصاوبو اون بوتيت توبولوجي اللي فيها اون ماشين ويندوز 10 ان كوميوتاتور اي ان روتور، وكيفاش غادي نخليو لا كونيكتيفيتي دوز بيناتهم، ومن بعد نشوفوا هذيك لا ماشين ويندوز 10 كيفاش غادي نديرو نخدموها في لي زوطخ تيب كوم موديل. دونك نبداو. دونك هنا فين خلينا لا فيديو بريسيدونت. دونك هنا الا جيت نزيد ان نوفو نو وجيت نقلب على ويندوز، دونك كتطلع لي غريزي، دونك ما نقدرش نزيد اون ماشين ويندوز. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نمشي لفايل زيلا، نمشي لواحد لو دوسي /opt/unitlab/addons/kemu. في هاد لو دوسي غادي نصاوب ان نوفو دوسي غادي نسميه win-10 وين ضروريه في لو نو خصو ضروري يبدا بوين تيري، ومن بعد نكتب اللي بغيت، نكتب 10 برو 10 7 برو الى اخره. هنايا غادي نديرو ان دوسي سميتو win-10. دونك فاش غادي نصاوب هاد لو دوسي غادي نكوبي فيه ليماج ايزو ديال ويندوز 10 اللي بغيت ندير بها لانستالاسيون. دونك من بعد ما كنكوبي ليماج كندير غونومي وكنسميها cd-rom.iso. تري بيان. من بعد غادي نحل لو لوجيسيال بوتي، غادي نتكونيكتا لا ماشين او في او، دونك توجور الروت لو مود دو باس او في او. غادي نمشي لهداك لو دوسي اللي صاوب دابا عاد، دونك cd/opt/unitlab/addons/kemu/win-10. الا درت ls غادي نلقى لو فيشي ايزو cd-rom.iso. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نصاوب ان ديسك فيرتويال اللي غادي تانستالا فيه لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ويندوز 10. دونك لوتي اللي غادي نخدم هنايا هو واحد لوتي ديجا انستالي سميتو kemu-img. دونك هاد لوتي هذا كاين في /opt/kemu/bin. غادي نخدم لا كوموند create باش نصاوب لو ديسك فيرتويال. دونك ومن بعد غادي نعطيه ليكستونسيون ديال لو ديسك هي qcodw2. دونك هادي سي اون اكستونسيون ديال لو ديسك بحال vmdk بحال كاع لي زيكستونسيون اللي كنعرفوهم بالنسبه لي ديسك. وغادي نسميه virtua.qcodw2 وندير لا طاي ديالو 25 جيجا. تري بيان. صاوبنا لو ديسك. دونك الا درت ls غادي نلقى لو cd-rom.iso اللي هو لو سي دي دانستالاسيون، وغادي نلقى لو ديسك دور اللي غادي نانستالي فيه اللي هو virtua.qcodw2. دونك تري بيان. دابا غادي نمشي لسباس دو ترافاي في او، غادي ندير كليك دروا بور كريي ان نوفو نو، غادي نكتب ويندوز. دونك الا كتبت ويندوز هاد المره كتطلع لي ليماج win-10. دونك كندير سيف، كونيكتي لا ماشين مع السويتش، وندير ستارت لا ماشين باش نديماريها. تري بيان. ندير دوبل كليك كيقول لي غادي تحل بألترا في ان سي. تري بيان. كيطلع لي لو سي دي دانستالاسيون باش نانستالي ويندوز 10. دونك كندير لانستالاسيون عاديه كما كلشي كيعرفها. المشكل الوحيد هو في لو ديسك، دونك لو ديسك ما كيديتيكتاش. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نقلب على لو بيلوت. دونك غادي ندير شارجي ان بيلوت، ندير باركورير، غادي نمشي نقلب في ليكتور دو ديسكيت بي. دونك غادي نقلب في لو دوسيي ستوريج 2003 R2 AMD 64. هنا راني كنانستالي اون ايماج ويندوز 10 64 بت. وكندير اوكي. هنا كيطلع لي لو بيلوت، غادي ندير سويفون. ودابا لو ديسك ديتيكتا فيه 25 جيجا، وغادي نلونسي لانستالاسيون. كليكي على سويفون. هنا كنكري ان نوفيل يوتيليزاتور قرا ونديرلو المود باس ديالو، سينون بلا ما ندير المود باس ندير سويفون. دونك هنايا كيما كتشوفوا سالات لانستالاسيون. دونك نقدر نلونسي لانفيت دو كوموند باغ اكزومبل، نقدر ندير اي بي كونفيغ باش نشوف لا كونفيغوراسيون. دونك هادي سي اون ادريس لينك لوكال اللي عطاها له لو سيستيم ديكسبلوطاسيون. دونك الا بغيت نعطيه اون ادريس اي بي ستاتيك كلشي كيعرف كنظن كيفاش يعطي ادريس اي بي ستاتيك اون ماشين ويندوز 10.
دونك لادريس اللي غادي نعطيه هنايا باغ اكزومبل هي 192 168 0 100. لو ماسك سلاش 24 لا باسريل باغ ديفو 192 168 0 1. تري بيان. دونك الا درت دابا اي بي كونفيغ مره اخرى كتطلع لي لادريس اللي عطيت دابا هاد. تري بيان. دونك غادي نديماري السويتش والروتور وغادي ندخل للروتور. دونك ندير enable configure terminal وغندخل لانترفاس E0/0 اللي هي الانترفاس اللي كتشوفوه هنايا في لا توبولوجي. غادي نعطيها لادريس اي بي بلا كوموند اي بي ادريس 192 168 01 لو ماسك سلاش 24 وندير نو شات داون. تري بيان. دونك الا جيت دابا لا ماشين ويندوز 10 درت ان تيست دو كونيكتيفيتي بينغ 192 168 01. دونك لو بينغ داز. تري بيان. الا جيت للروتور ودرت بينغ 192 168 0100 دونك هنا البينغ للاسف ما كيدوزش حيت عندي ان بروبليم في لو بارفور. غادي نديزاكتيفيه. سي بون. دونك الا عاود درت لو تيست بينغ هاد المره داز. تري بيان. دونك دابا شنو غادي نديرو؟ هاد لا ماشين ويندوز 10 اللي صاوب دابا عاد ودرت لها هاد لا كونفيغوراسيون الا بغيت نخدمها في لي تي بي الجايين نقدر نسوفغارديها كوم موديل اللي نبقى نخدمو ديما في لي تي بي اللي غادي يجيو من بعد. دونك كيفاش غادي نديرو؟ اول حاجه غادي نديروها هي اننا غادي نطفيوها بالمنيو ديماري ونمشيو ل مارش اريتي ونديرو اريتي. نتسناوها حتى تطفى. دونك غادي نمشيو للوجيسيال بوتي وغادي ندخلو لواحد لومبلاسمون سبيسيال. دونك cd/opt/unitlab/tmp. هذا واحد لو نيميرو كي ايدونتيفي لوتيليزاتور. دونك الا كنت داخل بادمين كما دخلنا كاملين غدير تما /0. دونك 0 ايدونتيفي لوتيليزاتور ادمين. دونك من بعد ندخل واحد الرقم اللي كي ايدونتيفي اللاب. دونك اللاب اللي رحنا فيه دابا عندي هنا جوج ديال لي لاب ولا جوج ديال لي تي بي. عندي لو تي بي اللي لاي دي ديالو كيبدا ب3 وعندي لو تي بي اللي لاي دي ديالو كيبدا ب7. غنشوف هاد لو تي بي اللي راني فيه شحال هو لاي دي ديالو. دونك كنجي لاب ديتيلز كنكليكي عليها كتطلع لي 7 4 الى اخره. دونك لاي دي ديال هاد لو تي بي نيميرو 1 هو هذا. دونك غادي نزيدو تما. تري بيان. غندير سلاش. فهاد لو تي بي هذا عندي 3 ديال لي بيريفيريك 1 2 3. عندي ان روتور عندي ان كوميوتاتور وعندي اون ماشين ويندوز 10. انا كنقلب على ديك لا ماشين ويندوز 10 شنو هو لاي دي ديالها. دونك غادي نمشي لا ماشين ويندوز 10 وندير كليك دروا كيطلع لاي دي قدامها بين قوسين ديك وين بين قوسين 3. دونك لاي دي هو 3 وكنكتب 3 وندير اونطري. دونك الا درت اونطري ودرت من بعد ls كيطلع الديسك فيرتويال ديال لا ماشين ديالي اللي هو virtua.qcode.w2 اللي هو هذا. دونك شنو غادي ندير دابا؟ غادي نحاول انني نسجل هاد لا كونفيغوراسيون اللي عندي في هاد لو ديسك فيرتويال كوم موديل. دونك غادي نخدم توجور لوتي كيمو -img اللي كاين في /opt/kemu/bin وندير commit وهنايا غادي نعطيه السميه ديال لو ديسك فيرتويال. انا كيقول لي كاين ان بروبليم. باش نحلو هاد المشكل هذا غادي نفيكسيو لي بيرميسيون واحد لا كوموند واحده اخرى /opt/unitlab/wrappers/unlwrapper-a fix permissions باش يعطينا لو دروا نسوفغارديو لو ديسك كوم موديل. تري بيان. ومن بعد نعاودو لا كوموند ديالنا اللي درنا دابا عاد. سي بون. هاد المره كتب لي image committed. تري بيان يعني العمليه دازت مزيان. وكنخرجو من بوتي. غادي نمشيو دابا نحيدو لو سي دي روم باش ما يبقاش يديماري من السي دي وانما غادي يبقى يديماري ديما من لو ديسك فيرتويال اللي سميتو virtua.qcode.w2. سي بون. دونك نقدر نديماري دابا لا ماشين. الا ديماريتها
هنايا سي با ان بروبليم، ما غاديش يبان لانتيغي ديال هاد العمليه اللي درنا، وكديماري عادي حيت راني في لو ميم لاب. بيان. دونك نقدر نطفي كاع لي بيريفيريك، ندير لهم ستوب سيليكتد، دونك ندير كلوز لاب باش نفيرمي هاد اللاب، ونصاوب واحد اللاب جديد باش نتيستي فيه هاديك لا ماشين ويندوز 10 واش غتخدم لي. دونك نسميه تي بي 3، لوتور محمد قارة، دو سيف، خلينا ان نوفيل اسباس دو ترافاي، وكنكتب ويندوز. دونك كطلع لي ليماج ديال ويندوز 10. تري بيان. دونك الا لونسيت لا ماشين ديالي غادي تطلع لي لا ماشين ويندوز 10، حتى الا قلبنا لا كونفيغوراسيون غادي نلقى لا ميم كونفيغوراسيون ديال قبيله. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لا فيديو مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يسول ان كومونتير ولا في لو جروب تيليجرام. نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.